السلام عليكم متابعينا. هذا كان يدير 82000، دوكا 37000 تاع l'Espagne. هذا تاع القش تاع الماشينه. هذا produit الله يبارك ما شاء الله، ريحه وغسيل. هذا دي متهني. وهذا كان يدير 23000 تاع l'Espagne ثانيه، فيه deux parfums. هاي شمو اللي يعجبك دير ريحه. هذا ريحه تاع قش، ريحه تاع قش يديروها في الماشينه. ها هي هذا ريحه تاع قش، ها تاع l'Espagne كيريكو او معروف، هذه شركة عالمية. كان يدير 23000 دوكا 17500، زوج ب 35000. وهذا كان يدير 82000 دوكا راه ب 37000 تاع ال aloe vera. هذا ها او كاين عندنا. وجبنا ثاني هذا ال produit هذا ثاني تاعو، هذا تاع الماشينه ثاني. هذا هذو les pastilles هذو، هذا تاع القش ثاني يغسل القش. هذا الحبة كل حبه في خسله، فيه الله اعلم بالك 6، 1 2 3 4 5 6، كل حبه هكذا بخسله. تحب تغسل به حتى بليده. هذه دوكا ب 15000، كانت دير 32000 دوكا ب 15000. تحب تغسل به بليد ولا بالماشينه كيما تحب. تاع القش toujours تاع l'Espagne، هذا كيريكو معروف. هذه 16000، قلنا هذه 32000 دوكا ب 15000، وهذه 82 دوكا راهي ب 37، وهذه ب 23 دوكا راهي ب 17500. هذو les produits تاع l'Espagne كيريكو هم معروفين. وش جبنا الاخر ثاني؟ جبنا ثاني الجازوز هذا، او عندنا كمية. هذا جبنا حطينا شوية échantillon بركانا، عندنا كميات كبيرة ان شاء الله تاع صرموك. هذا غاز الله يبارك من غازي تاع الصح، نعم الذوق تاعو هاي غاز ما تهدرش مرة. كمية هاي ها بنت عبد الرزاق الله يبارك. هذا ربع 20 في الفرد، 20 في الفرد. هذا كو مشروب الجمال، كي تشربوا يشربوا المراة زيد تبها وزيد تبها اكثر وكثر. والله لو عتمتها واش مرتك غير ديلها الله غير تترنجا تا وياها. هكا جنا والله تدي لها غير تولي متهاوش مرة. 5000 كان يدير 25000. فرد قوة. هي فرد قوة مليح مليح. هذا وقال لك مليح la peau والعروق، يسرح العروق هكذا. قالوا لي انا واحد زوج شيوخ هذا يعرفوا له، جاو داو منه زوج كراطن، قال لي نعرفوا له هذا، قال لي مليح مليح بزاف. انا ما نعرفلوش خويا من الاخر. هذه 6 ب 10000 خالتي. هاو جبنا اليوم وكاين غدوه ان شاء الله. مرحبا بكم، السلام عليكم خالتي. ها اصبرني دقيقة برك.